شيخي الله يخليك والله خايف حالي إني موت أنا، شو ساوي؟ دلني على شيء ساويه. شو بدي دلك على شيء؟ شو الشيء اللي بدي دلك عليه بهالوقت القصير تحسن تخلص حالك بين يدي الله عز وجل، ومر عليك سنين وأنت بعيد عن الله؟ شو بدي دلك؟ كثير أنا بيجيني ناس دخيلك دلني على طريق مختصر أصل به إلى الله، وإذا متت كون أنا من عباد الله الصالحين. بيسألوني هالسؤال كتار، أنا بسأله كم ركعة بتصلي من قيام الليل؟ بيقول لي والله أنا يعني الصبح حاضر مع جماعة ما بلحقه، يعني مرات بفيق الشمس طالعة ومرات بفيق رح تطلع ومرات يعني بفيق من النوم متأخر. إيه خير إن شاء الله، عدل يا ابني وحاول تصلي الصبح حاضر ولو ببيتك. ابني قديش بتقرأ قرآن كل يوم؟ قال والله أنا ما بفتح المصحف إلا برمضان. قلت له رمضان كل قديش بيجي؟ كل قديش بيجيكم رمضان؟ كل كم شهر؟ يعني كل 11 شهر قمري بيجيكم شهر اسمه رمضان. وين الذين قالوا رمضان عمري كله؟ أنا كل عمري برمضان. العبادة التي تكون في رمضان هذه قائمة طيلة الحياة. وينهم؟ من منكم على هذا المستوى؟ رمضان عمري كله. وين؟ ما شفت حدا رفع اصبعته قال أنا رمضان كل عمري. وينه رمضان؟ رمضان بيقعد معكم هلا ساعة من الزمن بعدين بيروح. لوين بيروح؟ الله عليم. شو عنده بعد هالساعة ما بنعرف، الله عليم.